صباح الخير، صباح الرباح، صباح التيسير، صباح النور البطيبيطات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين بخير وعلى خير، الامور مزيانه. روتين جديد ونهار جديد اختي، روتين بديتو معكم من الصباح فاش عاد فقت من عند التورية. بغيت ندير اختي قهوة ما قديتش نفطر، سخرنا ريهان جابت لينا نيسكافي. ايوا المهم ها نتوما معايا. النهار ما فيهش شي حاجة حيت ما درتش شي حاجة، هذاك الشيء اللي كاين هو اللي صورت لكم البنات. راه ما كندير والو، راه ما عندي ما ندير. راه الا ملي كنبقى بوحدي هكا كيكون الروتين ديالي، راه قلتها لكم من قبل. كنولي مرة عند توريه مرة عندي، كنخرج، ما كنقدرش نبقى جالسة في الدار بزاف، عكس فاش كيكون راجلي ولا هذا، كتكون الدار عامرة، ما كيكونش عندي سوق في الزنقة كاع. الا قنطت مرة كنبغي نخرج، كنبغي نمشي لشي بلاصة، ولكن زعما نخرج بشكل يومي لا. كنكون كنرتاح في الدار، كنرتاح فاش كيكون عندي كل شيء، وكاين اللي تسخر، ما كنبقاش السطح، ما كنبقاش نطلع ليه. راه الصابون كنولي لا صبنت راجلي اللي كينشر، ومني كينشف راجلي اللي كينزلو، فهمتوني؟ ولكن بحال هكا فاش تنبقى بوحدي راه كتولي عليا الدار خايبة ومقناطه ومغبونه، وما عرفت اختي كي كتولي ليا. واحد البنت البارح قالت لي انا بالعكس كيعجبني نبقى بوحدي. واش غنقول لك اختي، راه كل واحد وطبعه. راه حتى انا واحد المدة فاش تنبقى بوحدي، اولا قبل الزواج مثلا، قبل ما نتزوج كنت ساكنة بوحدي، كنت مرتاحة ما عنديش مشكل، كنت ما كنتسوقش، فهمتي؟ ما كنقنط ما والو، صافي عندي عادي، كتكوني كتأقلمي. ولكن فاش كتولفي عاوتاني ان شي حد معمر عليك فجأة بح، ديك الساعة اختي كتولي هضره اخرى. ولكن حتى دابا انا راه كنولف، غير ماشي زعما من النهار الاول ولا الثاني ولا الثالث، كناخذ واحد شوية ديال الوقت عاد كنولف. في الاول راه كنخاف نبات بوحدي وبزاف ديال الحاجات. ايوا المهم البنات صوبنا قهيوه، غنمشيو نجلسو حدا التورية، كنتسنى زهيره، ونخرج انا وياها. عندي واحد الغرض غندي معايا زهيره نقضيها اختي. شوفوا حيت بت عند التورية ما مشيتش للدار، راني لابسه نفس الحوايج اللي لبست في الفيديو ديال البارح. الفيديو ديال البارح اختي راني بارطاجيتو معاكم ورجعت مسحته، تبارك الله شافوه الناس في السويع الاولى وجاوني تعاليق، ولكن ما جاوبتش، كان عندي فيه مشكل ومسحت الفيديو وعاودت لحته. الا كان ممكن انكم تشوفوه وتخليوني فيه j'aime واخا تكونوا شفتوه البارح، الا جات على خاطركم. المهم لقينا هاد الفواكه المجففه، هذا كاين الكاكي وكاين البنان، هذه الشريحة ولا الثومه، وكاينه الشريحة. ثمن المهم هنا تخربقوا، ولكن ما بين 7 حتى 10 ديال الدراهم. الكاكي 9 دراهم. هذوك 12 و9 نقول 13 260. ما كرهتش نجرب ولكن ما زعمتش، ما زعمت. كبير ولا شكون؟ لا ماشي بيم هذا، ولكن هادو عنده واعرين وصحاح، راه واخده من عندهم هذوك. قلت لك هاد، قلت لك هادو واعرين وصحاح. تنمشي للدار ونبارطاجي معكم شنو تقديت. شي تقضيه خفيفة ظريفة، يلا زهير، شي تقضيه خفيفة ظريفة. ما بقيتش اختي كنبغي ندخل انايا للدار. عرفتي كيجي كيطيح عليا الضيم. هي زهيره قلت لكم البارح في الفيديو، قلت لكم زهيره غادي تجي عندي غنطلب هادشي، وها هي جات. دابا بعدا كاينه الوناسه شوية. ودابا البنات دخلت للدار، بغيت غير نبارطاجي معكم شي شوية ديال المشتريات، نوريكم شنو خديت، شنو جبت معايا. غادي نحط هذا البانيو. جبت معايا هاد الشحمه هادي اللي كتجيب ليا توريه، نحطها هنايا. وهذه حتى هي شحمه خصني نقيها، نحيد من هذوك الطريفات اللي كيكونوا فيها ديال اللحم. ونطحنها باش نبقى نصاوب بها مسمن الشحمه. واخا انا ما كيصدقش ليا نجرب، حتى الا ما صدقش هكا نعطيه لشي حد. ما عندي فلفله حلوة، ما عندي فلفله ديال البيتزا ولكن جامدة. غادي نشدها ونقطعها ونديرها في الفريغو، نخليها غير البيتزا ان شاء الله. وهذه خاصني هذه غنخليها الحوت. وهنايا هنا عندي الكبده والكنيزات تا هما جبتهم من عند التورية، دائما انا كنجيبهم غير من عندها، تا هما خصهم يتغسلوا. اختي غادي نحتاج، عرفتوا راه يلاه دخلت للدار من البارح فاش صورت معاكم، مشيت عند التورية، مشيت كندور من الدوران نيشان عند التورية. بزاف عليا هاد الشحمه هادي، شوفوا شحال. عرفتي كنلقى فيها اللحيمات، ها نتوما راه كيتبانوا، شفتوا؟ طبعا ماشي ليا بوحدي، غنعطي منها انا هادي. الخبز وهنايا عندي هاكي انا هذوك الفريميجات خديت هذا 22 درهم. بما انني ما كنفطرش اختي فلا اله الا الله، ما هذا كيعجبني اصلا، ولكن انا كنحاول نتفادى بحال هاد المسائل، ما كنبغيش زعما ناخذهم ولا شي حاجة. ولكن اختي راني ما كنفطرش بحال دابا، راه مني فقت واخده كاس ديال القهوة عند التورية، شاربه نص براد ديال اتاي وما عجبنيش حيت ماشي ما فيهش النعناع، وهي كتطبخ اتاي بزاف. الغدا قالت لي ندير الغدا، قلت ليها لا، بقيت كنتسنى الظاهرة تا جات. خرجنا مشيت لقيت واحد الغرض، من تما دزت اختي تسخرت وجيت. المهم بلاتي نبارطاجي قوة هادشي بحال ما عرفتش جايبه. هذه غير 5 دراهم ديال الفرماج احمر، هذه غنحتاجها دابا. وهذه 20 درهم ديال كفته معطره، وهذه 10 دراهم ديال كفته عادية. هنا خديت الفيلي، خديت 20 درهم فاصلة 80. وهنا وحده قالت لي ما انا عجبتني، شميتي شميتي شي حاجة؟ بلاتي فين غنشم وقي باش نبارطاجي معاهم البنات نوريهم هذيك. ها نتوما هذه غير 10 دراهم ديال الكفتة ديال الدجاج، وهذه 10 دراهم ديال الكفتة ديال اللحم ياك. وهنا خديت 15 درهم ديال البيبي، انا كنحماق على هذا البيبي. خديت هذه ما عرفت واقيلا بشي 15 ولا ما عرفت 14. هاد الجبن هذا بغيت نديرو مع التوست. خديت هنا هاد الجبن 17.14 ديال الثومه. خديت هذه واقيلا 22 اييه فرماج احمر، اري باش نوريك 22. وجبت معايا هاد الخبز هذا فيه 6 ب 10 دراهم باش نديروه للعشاء، وثلاثة الفريميجات حيت نقدر نحتاجهم. كانت هذه هي المشتريات وداكشي اللي جبت معايا. هذه تاع واحد الشكيليطه لصقتها انا ما بغاتش تحيد، هذيك اللي قلت لك زوينة جابتهم مينا في الالوان زوينين. شوفوا زوينة عليكم كتخلي. شحال خديتيها؟ 20. هذه قالت لك زهيره هي اللي جرباتها، قالت لك ما كتخليش نهائيا ريحه العرق. حتى اختي كتقول نفس الهضره. انا ما عمري جربت هاد الريحة ديال باليه، انا مجربه غير gel bain douche. هذه وهذا إسكادا 30 درهم. وهذه ديال العبار اسكادا. اصلا هادو راه والله العظيم الا احسن من انك تاخدي هادو ديال العبار، احسن من تاخدي هادوك ديال 50 70 100 درهم، راه ما كيبقاوش، راه هي تتزيدي عليك في الثمن. اللهم تاخدي هادو تيكونوا مجهدين. فنه هذه حبيتها واعرة. صافي المهم البنات خليكم معايا باش نديروا العشيوه ان شاء الله. غنشوف. المهم هانتوما خديت هاد القليب هذا ديال السنيده في الصفيفر، شفتوا ب10 دراهم، ما عندوش المعلقة ديالو. خديتو على حساب هذا داك البريق اللي كنت واخده شحال هادي، واقيلا هذا شي 260 ولا 15 ما عقلتش. جات معاها ياك. صافي هادشي اللي كاين. وخديت خديت هادي باش نصاوب الخبز ديال التوست ان شاء الله، يا خبز عادي ديال الدار، ونبقى نديرو هنايا. صافي هادي خديتها 13 درهم. هادشي اللي كاين البنات. ودابا نديرو عشيوه ديالنا خفيفة ظريفة اختي، بما اننا ما تغديناش. توريا قالت لي الصراحة ندير مريقه، قلت لها لا، قلت لها الا على حسابي ما ديريش، قلت لها انا غنخرج. صدقنا ما خرجنا ما تغدينا، بقينا جالسين ليها تما. المهم تشهيت شي حاجة ديال الزنقة، وقلت داكشي اللي غناكلو على برا نصاوبو في الدار، ونصاوبو بالطريقة اللي كتعجبني والطريقة اللي كتريحني والطريقة اللي ما كتضرنيش. المهم دزت جبت دوك الخبيزات من الكتبيه، 10 دراهم 6، رخاصين الصراحة. قليت شوية ديال الكفتة مع بصيله، درت فيهم غير الملحة وشوية ديال البزار. صافي فرشت الخص، كندير هذيك الكفتة اللي مع البصيله، كندير فرماج حمر. بارك اختي، الله يجعل شي بركة، بنين خفيف ما ضرنيش. كون جبت لي صوص والروينه يا اختي، فين غنولي، فين هو غنولي بعدا. صوتي غيجيكم شوية مختلف، كنسمع كنمونطي ونرجع نسمع كنلقى صوتي بحال غليظ. اختي راه ضاربني البرد، وخليها على الله. راكم عرفتوا التدواش في الدار، والدار كتنفس ليا من جهة الضوايه في هذوك الشراجم، ما كنلقاش كي ندير ليها. يعني راه انا البرد كامل كندوزو بحال هكذا نهار، غير ما كنعسش انا المرض. الا نعست صافي راه عارفاها مخليه دار بويا خلاتها ماما، عارفاها واصله فيا العظم، عاد تقولي راه مسكينه. داكشي علاش نعسات كنبقى كنتحرك. هاد الريح هذا ما كنعسش ليه، الا شديتي ليه الفراش كيشاد فيك ديال بصح. ايوا ماشي مشكل، راه وقيته ديالو هادي. في الصاد تنوض علينا الشقيقة، في البرد يضربنا البرد، ايوا راه دي الدنيا عادي. ياك البنات ولا لا؟ عادي، كنعيشوا واحد الحياة كتبقى تدور علينا، كل واحد النوبة ديالو وصافي. اللي مريض غيصح، واللي صحيح غيمرض وغيعاود عاوتاني يصح، اللي خدام غيجلس من الخدمة غيعاود عاوتاني يخدم. نفس الحياة، نفس الحياة، كناكلو كنخدمو كنعيشو، ما كاينه حتى شي حاجة زعما اللي واو كيعيشها شي واحد ما كتعيشيهاش انت. ايوا انا تفلسفت عليكم واحد شوية اختي، او بعض المرات العقل المدبر كيطيح ليا شي افكار. خلاتها ماما كتشوفني ساهيه وكتقول لي راسك تيقول لك طناطن دابا. المهم صوت 4، 2 اختي انا و2 لزهيره. ها هما ما نعاودش ليكم البنات شحال جا كيشهي قسما بالله. واخا هكذا خفيف وما فيهش زعما شي حاجة، عشاق les sauces ما غيعجبهمش هكا. هاد الصوص هذا صوباتو واحد السيدة وذوقات توريه، وتوريه ما عندهاش مع هادشي، صافي عطاتو ليا انا. الحاجة واخا ما تيكونش عندي معاها تنجي تنخليها عندي، كنقول ما عنديش معاها انا، راه يجي عندي شي حد نعطيها ليه نحطها ليه. المهم دابا غادي نبارطاجي معاكم واحد الطريقة لقيت عليها راحتي كنديرها للكنزه. كلنا عارفين ان الكنزه. ما كتجيش اختي ما كتجيش في المقيله، ما كتبغيش طيب دغيا. انا اختي وليت كنطحنها هكذا. وهاد المرة البنات الا طاحت في يديكم وكانت كثيرة ولا شريتوها كثيرة، طحنوها مزيان وديروها كفته وطيبوها عادي، يا اما شويوها ولا ديروها كفته بالروز، راها كتجي فنه فنه. المهم انا طحنتها، مولفه كندير لها العطريه، هاد المرة ما بغيت ندير لها والو، صافي كنخليها بحال هكا، راه كفته كفته ما كاينش زعما فرق، وهذه كاع كتكون بنينه، غير طحنيها مزيان. صافي قسمت دوك الكبيدات على جوج، ما بقاتش عندي بلاستيكه، درت غير هذا، وديك الكرنيزه حتى هي قسمتها على جوج، غنحطها في الفريغو. المهم انا حتى حاجة ما تضيع، واخا نكون ما غناكلش الحاجة، واخا كنقادها وكنحطها، كنقول ما عرفتي شنو كاين. شي نهار حتى كيقول لك شي حد انا جاي عندك، اش ديري لي؟ يقدر ما يكونش عندك مصروف، يقدر بزاف ديال الحوايج، ياك البنات ولا لا؟ توريه دابا لا، سبحان الله العظيم، توريه يعطيها شي حد شي حاجة ولا تشري شي حاجة خصها تفرتك هذيك الساعة تساليها. مثلا الا الدجاج رخيص ما تمشيش تجيب مثلا الدجاج بالزايد وتخليه تقول راه رخيص، خلي هادي في الفريكو شي نهار نحمروها، خلي هادي شي نهار يجي عندي شي حد، لا كتبقى زعما عادي. وقيته ديال الجلبانه ما تجيبش الجلبانه وديرها في الفريكو، لا عادي عندها كتاكل داكشي في وقته وصافي، سالينا سالا الدجاج وما عنديش باش نجيبو، صافي بلاش منه. اما باش دير الاحتياطات وهذا لا، انا العكس، انا يقدر ما عنديش فلوس وما عنديش مصروف، ولكن كيكون عندي باش نقضي وباش نديباني. بحال مثلا دابا راه راجلي ما كاينش، كاينه غير بوحدي، ومع ذلك مشيت تقديت التقديه اللي غتدي ليا شوية ديال الوقت. راني صورت الفيديو اختي قبل ما نسافر وما حطيتوش، ودابا وليت مترددة واش نحط الفيديو ولا لا. تتخليو ليا البنات في التعليق واش نبارطاجي معكم الفيديو ديال التقديه اللي تقديت قبل السفر ولا لا. صافي اختي، المهم دابا وصلنا لنهاية الفيديو، تهلاو ليا فراسكم بزاف بزاف بزاف.